السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم النهارده. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الفطر الأسود. الفطر الأسود ده عبارة عن جرثومة، نوع من أنواع الفطريات اللي بتهاجم جسم الإنسان، وبتسبب الوفاة في حوالي 50% من الحالات. طبعا هذا المرض غير معدي، يعني ما بينتقلش من شخص لشخص، ولكن هذا المرض احنا اهتمينا بيه بعد لما جت حالات كتير تم الابلاغ عنها، حوالي اكتر من 5000 حالة في الولايات الهندية نتيجة فيروس كورونا. وطبعا احنا اهتمينا اكتر هنا بمصر بعد تداول اخبار ان في فنان كبير توفى نتيجة هذا المرض. احنا نحب نوضح ايه هي حقيقة هذا المرض. اولا هذا الفطر بيعيش في التربة الرطبة، وهذا الفطر بيهاجم الإنسان عن طريق الاستنشاق. طبعا ممكن يهاجم الجسم عن طريق أيضا الجلد، لو في جرح أو لو في حرق ممكن يؤدي إلى إصابة في الجلد. لكن بالنسبة لمعظم الحالات بتيجي في الجيوب الأنفية، وممكن لو ما اتشخصتش مبكرا ممكن تؤدي الى التهاب في المخ، او اصابة في العين، او تآكل في عظام الوجه. طبعا بالنسبة لهذا المرض التشخيص بتاعه بنعتمد فيه على الناحية الإكلينيكية أكتر، ولكن ممكن ناخد عينة ويتم زراعتها ويتم فحصها بالميكروسكوب وهنكتشف هذا المرض. طبعا هذا المرض اساسا زي ما اتفقنا بيصيب الجيوب الانفيه، بيؤدي الى صداع شديد، بيؤدي الى احتقان في الجيوب الانفيه، وبيؤدي الى احمرار في احد جانبي الوجه، وبيؤدي الى زغلله في العينين، وبيؤدي الى اسوداد حوالين الانف. ده نتيجة ان في بتحصل بعض الانسجة بتموت وبيحصل فيها جلطات بتؤدي الى موت الخلايا اللي حوالين الانف. اول ما بنشوف بقع سودة او بنشوف افرازات سودة من الانف بنبتدي نفكر ان ممكن يكون ده الفطر الاسود. الفطر الأسود زي ما اتفقنا هو بيصيب الجيوب الأنفية، ممكن يؤدي إلى التهاب في المخ، وممكن يؤدي إلى غيبوبة، ممكن يؤدي إلى توهان، أو المريض يحس إن هو مش دريان بنفسه خالص. طبعا في بعض الأحيان بيصيب الرئة، في بعض الأحيان بيصيب الجلد، خصوصا لو كان في جرح أو كان في حرق. نادرا ما بيصيب الجهاز الهضمي ويؤدي إلى غثيان أو قيء أو آلام بالبطن. هذا المرض عادة زي ما اتفقنا ان هو مش معدي، يعني ما بينتقلش من شخص لشخص، ولكن هو اكتر بيصيب الناس اللي عندها نقص في المناعة. طبعا اللي معرضين اكتر للموضوع دوت الناس اللي هي عندها ايدز، او الناس اللي هي عندها عاملة عمليات نقل اعضاء وبتاخد ادوية مثبطة للمناعة، او الناس اللي بتاخد كورتيزون بجرعات كبيرة، ويعني في افراط في استخدام الكورتيزون، او الناس اللي هي عندها سرطان. كل الناس دهيت معرضة ان يجي لها هذا المرض. طبعا هذا المرض كان ليه علاقة بموضوع فيروس كورونا، نتيجة ان في بعض الحالات حصل فيها بعض الافراط في استخدام الكورتيزون، وممكن يكون عندها سكر، او الكورتيزون نفسه سبب لها في زيادة ارتفاع السكر بالدم، فاصبحوا معرضين لهذا المرض. وطبعا الحالات دي بيجي لهم عادة في الرئة، او بيجي لهم في الجيوب الانفية. وطبعا زي ما اتفقنا الخطورة كلها بتكمن ان هذا المرض بينتشر اما عن طريق الدم او عن طريق موضعي، يعني من الجيوب الانفية للمخ للعين.
بالنسبة لعلاجه، العلاج بتاعه لو اتشخص مبكرا ممكن عن طريق عقار اسمه الأنفوتريسين بي، بيتاخد عن طريق الوريد، وده بيتاخد من حوالي شهر لحوالي 6 أسابيع. الخطورة بتكمن إن التأخر في تشخيص هذا المرض ممكن يؤدي إلى الوفاة، أو يؤدي إلى إن المرض ينتشر في الرئة أو ينتشر في المخ، وبالتالي بتحدث الوفاة. أرجو إن احنا نكون استفدنا من الفيديو. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.